طب ألف مبروك، كتبتوا الكتاب وعليتوا الجواب وحطيتوا صوركم على المناديل. طب ألف مبروك، نزلتوا الصورة على الفيس وصباعك وصباعها وقلبين ومش عارفين. طب ألف مبروك، رحتوا القاعة وشغلتوا أغنية وديني على بيت حبيبي وروح سوق على مهلك سوق. طب ألف مبروك، أختك وأصحابك لبسوا نفس الطقم وقعدوا لفوا في القاعة زي الساقية وعاملين لي فيها قطر. طب ألف مبروك، رقصتوا سلو ورقصتوا على المهرجانات وهيصتوا وعملتوا كل العجب. طب ألف مبروك، اتصورتوا بالجاتو والبيبسي والقهوة والنسكافيه والشاي والكافيه واللاتيه. طب ألف مبروك، زفيتي في أحسن عربية ومش عايزة غير بي إم أو جيب والحاجات العالية دي. طب ألف مبروك، طب ما اسمعش نفسك تقول اصل انت اتغيرت وما اتغيرتش بعد الجواز وكانت في الخطوبه احسن. طب ما اسمعش نفسك تقولي بخيل وجلده وما بيصرفش وما بيجيبش وما بيوديش. طب ما اسمعش نفسك جاي من الشغل بينام وما بيقومش وما بيفكرش فيا وما بيسالش عليا وما بيدينيش وما. طب ما اسمعش نفسك تقولي بتحب امك اكتر مني ما امه هي اللي ربت واكيد طبعا احب اكتر من اي حد. طب ما اسمعش نفسك تقولي مرت اخوك عملت لي وقالت لي وعيالها مش عارف قالوا ايه وعملوا ايه وودوا ايه وجابوا ايه. طب ما اسمعش نفسك.